السلام لا فامي، معكم جونيور رايدر فيديو جديد. الفيديو الاخراني عجبكم بزاف وداكشي علاش كنعاود ندير لكم وخد اخر في حالو. مي اليوم غادي نهضر لكم على الفرق ما بين سبورتيف اي رودسترز، موضوع اللي غادي يقدر يعجبكم بزاف. الا عجبكم نيزيتي با بارطاجي على فين دا فيديو اي تشوف تلقاو مورا نانترو. غادي نهضروا على واحد لا كاتيجوري د موطو اللي الناس كيشريوهم بزاف، اللي هما رودستر سبورتيف. خصنا نعرفوا شنو هو الفرق ديالهم الا بغينا نشريوهم، وشنو هي لوتيليتي ديالنا الا شريناهم، واش غادي يكونوا مفيدين لينا في المدينه في السفر ولا في لوطوغود الا كنتي مثلا كدير لا نافات ولا شي حاجه بحال هكا. اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هي بعدا هاد لا موطو، شنو هي لا ديفينيسيون ديالها. La moto sportive est une moto issue d'une moto de circuit. مثلا كتشوفوا لي موتو جي بي اي تو، كتكون لومولوغي ديالها سور روت، كتكون كاينه لا ميم بوزيسيون ايروديناميك، كتكون لا بوزيسيون اي باسكولي سور لافون، كتحس لي موتور غاديين لقدام، وكتكون لا بوزيسيون ني با تري كونفورطابل. المهم المدينه ايتو، المهم كتلقى كتكون ان ابوي سور لافون، ابوي سور لي بوني. باغ كونطخ موتو رودستر هي لو ميلونج انتر اون موتو سبورتيف اي اون موتو روتيير، هي موتور ديال الكبار ديال الراحه تو سامبلومون، هي الوسط ما بيناتهم. هو ان ميلونج انتر اون موتو سبورتيف و موتو روتيير كيما قلت لكم، اي اون بارتي سيكل لا ميم ماشي لا ميم ولكن كتبقى لا غروند ماجوريتي هي ديال موتو سبورتيف. كتاخذ منها le châssis, le train avant, la position elle est plus confortable, كتلقاه شويه واقف عليها, avec un guidon plus large, ce qui permet une très bonne maniabilité, un angle de braquage اللي كيكون كبر. par contre كيكون موتو سبورتيف كيكون عندك البراكاج علاش لو ديت لي غيدون براسلي كيكون لونغ دو براكاج صغير. هذا لا يعني انها ما كدورش بزاف، ولكن quand tu la mets à rouler à grande vitesse, ماشي à grande vitesse, المهم 60 80 tu peux تقدر تدورها كيما بغيتي. باغ كونطخ الا كنتي غادي ب 10 12 ما بين الاصدقاء غادي تكون ان كالفير انك تحكم فيها مزيان. الوغ كي تاخذ لا ميم شوز، باغ كونطخ كيكون لا بوزيسيون شويه ني با اسي ايروديناميك بحال اون سبورتيف، وكيكون لو كونفور كيكون حاضر كثر بلو غيدون بلو لارج، الجلسه كتحس بها موان دو كاريناج. سي لي ميم موتور تقريبا كنقول كيكون دي بياس انترن هما اللي مبدلين، ابار سا كيكون تقريبا لي ميم موتور. مثلا غادي نقول لا بريليا ار اس في 4 ار فاكتوري ولا التيونو في 4، سي لو ميم في 4 سو كي تعديلات وصافي. مثلا نقول لكم دي سبيكس ديال كل وحده فيهم. مثلا لا سبورتيف عندها اون تري غروند غارد او سول، سو كي بيرمي دو لا موتو ال بونش بزاف، ال برون دي زانغل لي كبار. مثلا الا شفتو لي بيلوت موتو جي بي كياخدو حتى ل 60 دوغري. الموتو رودستر هي كتاخدها ولكن با اسي، بالماش كنقول لا غارد او سول موان كتكون ناقصه فيها شويه. ثاني حاجه بور لا موتو سبورتيف هي اللي ايروديناميك. كتشوفوا بان لو بيلوت كيتخشى بلو كاسك ديالو تحت لا بول، سولوي كي بيرمي انه كنقول حنا كيشق الريح، كيدخل كتكون كيمشي بهذوك الفورس دو فروتمون ديال الريح كتكون قليله. كيكونوا دي غيدون براسلي كما قلت لكم، كيكونوا شويه داخلين باش كتدخل كتكون مع الموتور كتكون واحد، كتحاولوا لا دومين تو سامبلومون. ولكن الحاجه اللي خايبه بالما تو مالو دو مالو بوني افورس انك القدام لو بوا ديال كله على يديك، تبغى افوار مالو زافون با مالو دو حيت محني. لي بيلوت موتو جي بي كياخذوا دي زونطرينمون سبيسيفيك لهادشي، انهم تكون عندهم لوندورانس بور لي كورس. alors elle est puissante, tous les motos ils sont les plus puissantes sont les motos sportives. Maintenant on va nommer la H2R, c'est phénoménal. عندها ان توربو كومبريسور، ما غادي نهضروا عليها سي ان كا اكسبسيونيل. نهضروا مثلا على اس ميليغير ولا لا ار 1 ولا لا زد اكس 10 جي 6 ار، خفت ننسى شي وحده
لا بانيغال ديال دوكاتي، كلهم دي موطو اللي سون راجوز مجهدين بزاف. بسبب هاد الجهد ديالهم ضروري غتلقى فيهم الالكترونيك اونتي باتيناج، اونتي ويلين، تراكشن كنترول، دي سسبونسيون ريغلابل. يونا كاينين بزاف ديال الالكترونيك اللي ما نقدروش نحسبوهم. شاك اني كاينين بزاف الالكترونيك كتجي جديده، وهادشي غادي كتقدم بواحد الوتيره اللي سريعه بزاف. وان شاء الله غادي نشوفوا كو دي موتو اكسبسيونيل بحال دابا اللي خرج ان 2020 لا سي بي ار 1000 ار اس بي 4 ديال ار. المهم كيكون عاوتاني بشي لي موتو سبورتيف ان تران افون تري بريسي، ce qui permet une fois que tu تحاول غير تدور شويه الموتور كله كيميل، ce qui permet واحد الباساج او فيراج سريع بزاف. وداكشي واعر بزاف لي سونساسيون ابور اي تو. ولكن الحاجه اللي خايبه شويه هي الباساجي ما كيكونش مرتاح تو سامبلومون، كيكون شويه جالس للفوق. المهم كتكون الجلسه ديال الباساجي شويه معذبه. ولا بروتيكسيون كاين لي بروتيكسيون ايروديناميك سو كي بيرمي على موتو باش تمشي سريعه بزاف. الوغ ندوزو الرودستر اللي سي اون موتو مي كاين شويه الكاريناج، كاين موان كون موتو سبورتيف، يا با اسي دايروديناميزم، موتور ما كيكونش اسي ايروديناميك، ولكن كيبقى موتور اللي سريع حتى هو. راه قلنا انهم تقريبا نفس الماطر، يصون بجوجهم يصون مجهدين بزاف. فيهم لا بويسانس تقريبا كتلقى ليكار دو بويسانس 20 شوفو 10 شوفو على حسب اين واحد. انا نهضر على الميل تقريبا. كتلقى مثلا موتو سبورتيف فيها 201 مثلا، الابريلي عاوتاني فيها الارس في 4 فيها 201، ولا تشونو فيها قلم 176 ما عنديش لا فيش تكنيك في يديا. عاوتاني كتكون غيدون بلو لارج كما قلت لكم، لا مانيابيليتي كتكون كبيره، عاوتاني لاجيليتي كتكون كبيره. بجوجهم يسون اجيل، ولكن الاخرى خصها تكون ضروري اوت فيتاس. انها تكون لا سبورتيف خصها تكون اوت فيتاس باش تكون لاجيليتي كبر وعاد كتحس بها. باغ كونطخ الرودستر كتحس بلاجيليتي لا مانيابيليتي ابا فيتاس. يمكن لك تمشي ب 10 20 تقدر دوز بها وسط الزحام ايتو وما غاديش تحس بمشكل، وغادي تكون بلو كونفور الي بلو كونفورطابل سيرت. دونك ملي غادي تكون وسط المدينه مزيانه غادي توقف عادي مرتاح. الوغ كاين شنو عاوتاني الي موان شير. هادي كنهضر على لي بري نوف شي لي كونسيسيونير كلشي. كتلقى ان لي موتو سبورتيف غلا من لي موت على الرودسترز، حيت تو سامبلومون لي سبورتيف سون لي بلو نوبل. ما نقولوا مثلا حنا بحال الطوموبيلات كاين هايبر كارز، حنا كاين لي زيبر سبور، هما الماطر هذوك اون با ضروري يسحقوا ثمنهم على حسب الالكترونيك اللي فيهم، على حسب التكنولوجي اللي كيقدموا، على حسب بزاف لي كريتير اللي ما نقدرش نذكرهم كاملين. سي ان بيجو الكترونيك تو سامبلومون. لو باساجي الي بلو ماشي مرتاح بزاف، ولكن كيكون مرتاح اكثر في الرودستر على سبورتيف. حتى الكوندكتور حتى هو علاش حيت كاينه اون سيل باس، كاينه سيل الي بلو باس. Par contre, il n'y a pas de protection aérodynamique. Elle est aussi pratique en ville. في الفيل بغيتي تاخد حرتي ما بين سبورتيف رودستر، نقول لك خذ رودستر مرتاح، توقف في روج ما تبقاش هكا. السخونيه غادي تكون قل على موتور سبورتيف. بزاف ديال الحويجات اللي صغيورين مي الفون لا ديفيرونس. نهضروا دابا شويه على لي بوين كومون ما بيناتهم. لو بروميير بوين كومون ما بيناتهم هو الالكترونيك ابور. كتلقى الالكترونيك بجوجهم اللي في الماطر يسون ايدونتيك. كتلقى فيهم اونتي ويلين، اونتي باتيناج، تراكشن كنترول، شيفتر بعض المرات اب اند داون على حسب الشيفتر اللي مركب. بزاف ديال لي زاكسيسوار الكترونيك اللي كيخليو الموتور كيكون ساهل في الاستعمال وكتحس بالكونفور فيه، غير سبورتيف ولا رودستر. ولكن الرودستر كنقول انا على لا كوندويت ديالو كتكون بلو فاسيل بلو كونفورطابل على سبورتيف في المدينه.
لا بارتي سيكل، لا بارتي سيكل لا ميم تقريبا ملي كنقول تقريبا حيت كتلقى دي ديتاي مثلا لو تران افون تيت فورش بزاف شي حوايجات لي صغيورين ولكن يفون لا ديفيرونس في لا كوندويت سور بيست، هما اللي عاد كتحس بهم، عاد كتحس بلوتيليتي ديالهم. اما في المدينه ما تحس بلوتيليتي ديالهم. بجوجهم عاوتاني غنقول انهم سون دي موتو بويسون، مثلا لي جداد كتلقاهم فوق 180 شوفو، شي حاجه اللي خياليه راه بزاف. 180 شوفو راه سوفيزون بزاف بالنسبه للناس اللي غتلقاهم بالاستعمال اليومي، ماشي ما غتستعملوش في السيركوي، راه كافيك بزاف. عاوتاني ils sont équipés de suspension haut de gamme, ce qui permet à la moto انك يكون عندك un meilleur feeling. elle va absorber les chocs بجوجهم سواء سبورتيف هذا كيكون عندهم دي سسبونسيون اللي واعرين بزاف. سون تكنولوجي كيما قلت، وبعض كتلقى دي سسبونسيون ريغلاب الكترونيك. انت كتحكم في الموتور ديالك، كتقول مثلا انا في مود رين، مود مثلا اندورو ولا شي حاجه واخا سون با دي موتو دوندورو، ولكن كتحكم الا كان عندك شي حفاري شي حاجه المهم كتحطها باش لو ديبارتمون كيكون شويه كبير الموتور ديالك ما كياكلوش العصا. لو بوين نيجاتيف اللي فيهم انهم ما كاينش بلاصه ديال الغونجمون، مثلا بغيتي تسافر ولا شي حاجه غتلقى شويه مشكل في لا باغاجري وداكشي الا بغيتي تاطاشي ولا شي حاجه. ما عندهمش دي فاليز هذوك بحال تريز ولا شي حاجه، ولا كونسوماسيون اللي كتكون شويه طالعه على لي زوتر كونكورونت اللي في دي كاتيجوري اخرين، بحال مثلا التريز كتلقى شويه طالعه عليهم، ولا سوبر موتار كتلقى كياكل قل، ودوطر كاتيجوري اللي ما نقدرش نسيتيهم كاملين. نتمنى انني نكون فدتكم. هي با اسي ديفيرونس بيناتهم، ولكن حاولت نقلب نشرح لكم نبسط لكم لي ديفيرونس. نتمنى انهم يكونوا يعجبكم الفيديو. الى عندكم شي اعتراض ولا شي حاجه قلتها خطا صحوها ليا في كومونتير. N'hésitez pas à lâcher un pouce bleu et s'abonner et باش وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديما. يلا ميرسي بوكو et ciao, c'était Junior Rider.